كنديرو ديما. جربتهم حتى دورت لامي وقلتها ليها وعتقاتني بهاد الوصفه. الله يخلي ليها صحيحتها. الوصفه اللي ساهله وكنا كنديروها حتى حنا فاش كنا صغار، داكشي باش كانوا كيداوينا والدينا فاش كنا صغار، يعني ما كان لا سيرو لا حتى شي حاجه، كانوا غير هاد الوصفات الطبيعيه والحمد لله كتجيب نتيجه. وهاد الوصفات البنات فهما عندي هنا جوج الوصفات. نتمنى انكم تتبعوا معايا وما تحاولوا ما تجروش الخط او لا تسرعوا الفيديو. فاي معلومه غنقولها لكم باش تستافدوا منها البنات. اول حاجه هنا كيف ما قلت لكم راه عندنا جوج وصفات. عندي هنايا بيضه بلديه وعندي زريعه الكتان، هنا راه طاحناها. زريعه الكتان كنطحنها ديما البنات، كنديرها في الصباح مع الحسوه. وعندي هنا حب رشاد، كاس الحليب، صافي. يعني مكونات اللي ساهلين وبساطين. والله الا البنات درتها ليها جوج مرات،